حاشمة منكم والله، حاشمة منكم، ونعرف اللي تحبوا تقولوا لي نورس يزينا من التبريرات الفاشلة متاعك. خلص، تغيب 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 وتجي تقول لنا c'est bon، خلص انا رجعت، ومن بعد تزيد تغيب. حقكم على راسي، حقكم عليا. نعرف اللي تتوحشوني، انا زيد راني نتوحشكم، اما عندي حاجاتي وتعرفوني وقت اللي نطول في بلاصة في بلاد نقلق. سبحان الله، ما عادش عندي الالهام اللي انا نعمل ستوريات. اما اليوم قررت قرار، قلت خلاص، عندي ناس تحبني، ناس تتبعني، ناس تستناني. نورس احشم على روحك، هاني جيت وجيت باش نعمل لكم story time. باهيشي هك، نوعدكم نعمل le maximum اللي كل يوم نعمل لكم story time حتى لين نسافروا. باهي، بعد ما غسلت وجهي بال gel nettoyant تاعي من Glowy، نعملو ال crème de jour هذه اللي هي فيها bave d'escargot، ال vitamine E و C و D. نعملوها وتعطينا hydratation للوجه قبل ما نعملو الميك اب متاعنا. باهي، وخلينا نحكيو مع بعضنا. bien sûr راني قاعدة نتوحش فيكم، حتى انا نتوحشكم على الاخر. قاعدة نجي نطلع عليكم، اما مانيش قاعدة نحكي في ستوريات، بعيدة على اللايفات. من اخر story كنت نبكي فيه ما جيتش نطلع عليكم. معكم نورس البكيه شخصيا. انا بكيه خاطرني حساسه، كي نشوف حاجة نحس بها تبكيني، يعني عادي. كي تبداو، باهي، نحكي لكم على اخر بكيه بكيتها. انا قاعدة في قهوه، باهي، قاعدة في قهوة وحدي، ما معايا حتى انسان، نستنى في شكون جاي، نستنى في صاحبتي جايتني. okay، قاعدة نعمل له primer هذا من Glowy. ال primer هذا pailleté، هذايا سره، ما نحكيش عليه ديما على خاطره سري، هو اللي يخلي لي الميك اب نتاعي يكون glowy. انا توا من غير ميك اب باش نحط ال primer باش كي نمكيج، نعمل مكياج، يجيني glowy makeup. وال primer راهو حاجة ضرورية قبل المكياج تعملوها البنات، حاجة ضرورية ضروريه. به، شوفوا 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 les paillettes اللي فيه، هذا العشق متاعي. باهي، انا في الصيف راني ما نعملش مكياج، نستحق كان ال concealer هذايا من Kiko وال blush هذايا زادا من Kiko كيف كيف. غير هذوما زوز راني ما نستحق حتى شيء في الصيف. هذا هو، وساعات ماسكارا، ساعات زادا لا. لا علينا، خليني نكمل لكم اللي كنت نحكي فيه. به، قلت لكم عادة انا قاعدة في القهوة ونستنى في صاحبتي، وفما امراة كبيرة شوية في، bon، مش كبيرة كبيره، تعمل في ال 48 ans هكاكا، 48 سنه. عادة أنا قالوا لي متابعيني: نورس ما عاد تحكي تونسي 100% لأنه نحن ما بنفهم عليكي. فرح حاول أحكي لهجة بيضاء مشان تفهموني. okay، من يومين أنا جالسة في مقهى بنتظر صديقتي وفي مرة في عمر يمكن 48 49 ما تفوت أبدا، ظلت تطلع فيني عادي، يعني أنا قلت normal، بس كانت تطلعاتها غريبة جدا، يعني هيك هيك، وتحسوا نظرة غريبة غريبة تاع إنسان كأنه يعرفني قبل، فهمتوا؟ وحابة تقول لي شيء، وانا بطلع في التليفون وبطلع عليها هيك، بسوي هيك هيك، كان مودي مو okay، فهمتوا؟ ف لما شافتني انه اطلع فيها، bro، شمالها هاي تطلع فيني هيك؟ قامت من مكانها واجت لعندي. لما اجت لعندي قالت لي: عسلامة، ça va؟ شنو احوالك؟ لاباس عليك؟ قلت لها: شكرا، thank you so much، عايشك، الحمد لله، بارك الله فيك. وهكا قعدنا نحكي شويه، بعدين قالت لي: انا بعرفك. ممكن يعني مشي في بالي تعرفني من التيك توك، تعرفني من التلفزيون، تعرفني من اليوتيوب، تعرفني من انستغرام. فقلت لها: نشرف بيك، مرحبا. قالت لي: ليه ليه، نعرفك نعرفك، راني نعرفك شخصيا. فقلت لها وقالت لي انا نعرفك ونعرف حتى ردود افعالك ونعرف اي اشياء راح تصير لك من بعيد. فقلت لها، استغربت الحقيقة انا، فقلت لها من وين؟ فكرتها تقربني، فهمتوا؟ لانه نحن عائلتنا كبيرة ومتفرقين، فكنت فكرتها واحدة من عائلتي. فقالت لي انا نعرفك من انتي نسخة من اختي وراني نتبعك، وفي فترة كنت انا مو okay، يعني مو تمام ابدا، وكانت نفسيتي صفر، فكنت الحاجة الوحيدة اللي ساعدتني نخرج من ال dépression اللي انا فيها، لانه كانت هي في dépression مسويه يعني اكتئاب، اختك، بنتك، اللي تبي انت. ف حكاية المراة هذه استنتجت منها انه انا، وتقول لي، شوفوا شو قالت لي، قالت لي نستنى ستورياتك بالدقيقة والدرجه. قالت لي ساعه، قالت لي يوم اللي انا ما نظهرش فيه يمشي او ما اطل فيه في الستوريات او ما اسوي live او هيك، بتقول لي مخي يمشي انه صار لك شيء، عندك مقلقتك حاجة، ما مو okay، mood ك مو تمام، فتكون هي تخمم فيا انا شنو صار لي بالضبط. فقلت سبحان الله، معناها ناس كيفاش انا نزرع امل في ناس اخرين. يمكن ال mood متاعي انا يبدا مو okay، بس الطله متاعي انا حتى و mood ي مو okay ترد okay ناس اخرين، فهمتوني؟ حاولوا تستوعبوا، يعني حتى وانا مو تمام في ناس لما تشوفني تصير تمام. انا اليوم عندي ثلاث عزومات، انسانه معزومه لثلاث اماكن. عرفتوا انا الانسان اللي يشوفني يقول غدوه غدوه نفطروا مع بعضنا، غدوه نجي. فعندي عزومة لبيت خالي، اهل خالي استضافوني على الفطور. الحين فات وقت الفطور، مشى وقت الفطور، توا ولا عشاء، فما رحتش للعزومة الأولى، إن شاء الله يا ربي نعوضها. عندي عزومة ثانية لصديقتي وزوجها، فهمتوا؟ عازميني على عشاء، ما بعرف، عشوية، رايحة عم اتجهز ورايحة. وبعدين في الليل معزومة في بيت أهلي، فهمتوا؟ ميمة أم أمي، فما أعرف صراحة نمشي أو لا. المهم فما عزومة من العزومات أنا رايحة لها، إنه صديقتي وزوجها.